يا سمع الأقوال فهم معناها حاشا توحى بالصوت تنادي تعاونوا على الخير كل ما نبغوها ديروا اليد في اليد وهذا مرادي نبنوا الجزائر زيدوا نعلوها شباب وشبت يا ولاد بلادي مروحنا كامل لازم نفدوها عليها نتغنى يا أرض جدادي تتزوج والحاجة حتولي وانت تتزوج والفامينة تاعك يجو والحاجة حتولي نسرك وراه الشونتير اللي قلت لي عليه غادي يجي انا جبت لك اليوم واحد الشونتير تكون هو عرس تاعي تقلب ها وليداتي حاسبوني بربي انني باغي عرسي يخرج غاية وعرس تاع ولدي الازرق يخرج غاية كاش ما وجدت لي العرس انت تاع خوك ولا والو تسمى انت هو حمو انا هو انت الشونتير انا هو بالعربية مغني مغني كبير انت غادي نقول مرحبا بيك ومرحبا اللي جا وجا ويستاهل وجا مبروك عليك مبروك عليكم وان شاء الله الخير يجيكم بنيت الحوم هيا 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 عليك الخاتم ماشي الحاس ما بحكيتليش صافي سنكون يبقى خمس سنين وين داير شيحة ومخبي فيها غير فاميلات بالبركة بالبركة على وليداتي وعلى ولدي الصغير لازرق ود الحمام لازرق ود الحمام روح ديني وصايا بالبركة عليك يا ولدي هيا اتفضل يا ولدي تفضل هيا سويني بيانفيني سويني بيانفيني مرحبا بكم بناتكم الصحة هيا بناتي زغرتوا زغرتوا هيا دونجا اروح اودي هيا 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 دونجا هيا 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 مبروك علي مبروك عليكم وان شاء الله الخير يجيكم بنيت الحومة يا بنيت الحومة يا بنيت الحومة والفرحة راهي مخيومة مكتوبي نادي مكتوبي نادي ويحيى وبنات بنادي بنات الحومة يا بنات الحومة يا بنات الحومة والفرحة راهي مقيومة يا سواد سوفا مبروك عليكم مبروك عليكم مبروك عليكم وان شاء الله الخير يجيكم يا بنات الحومة يا بنات الحومة يا بنات الحومة والفرحة راهي مخيومة
بني دارك بالحلال مت النساس الحاجة توحى هكذا بناتو. شد الركيزة مليح تتعالى وسط الناس واللي زرعته البارح اليوم لقاتو.